من بعد ما لقيت استراتيجي ودرت ليها backtesting 100 صفقة وعرفت ال win rate ديالها، الخطوة اللي غتجي من بعد هي انني غنفتح واحد ال compte démo. غنفتح واحد ال compte démo وغادي نخدم فيه لمدة شهر، بشرط ان هاد la stratégie اللي عندي واللي الشروط ديالها واضحه، غادي نحترم الشروط ديال la stratégie وغندخل فقط في le moment فاش كتعطيني la stratégie، يعني ندخل والشروط كاملين محققين عاد ندخل. وغدير هاد العملية هادي لمدة شهر في compte ديال démo، بشرط هو في حاله دخلت شي صفقة وكان شرط من الشروط غير متوفر فغادي نعاود à zéro، يعني غادي تعاود à zéro، غادي نمشي غادي نحل عاوتاني واحد ال compte démo وغادي نبدا شهر عاوتاني. يعني خصني نخدم شهر ونطبق la stratégie ديالي، ووقت ما زقلت شي شرط، يعني ما طبقتش بالضبط la stratégie ديالي ودخلت بدون تحقق شرط من شروط ديال la stratégie ديالي، فهنا غنعاود à zéro. فنأكد لك صديقي، الا درتي هاد العملية هادي فراه غتوصل لواحد stage ديال الوحش. من بعد هاد الخطوة الدراري، من بعد ما غنفتح compte ديال démo وغادي نخدم فيه يعني لمدة شهر بدون انني نكسر اي شرط، الدراري كنعطيكم دابا في حاله رجعت à zéro بالتالي التداول، هادو هما الخطوات اللي غندير. من بعد ما ندير هاد القضية هادي voilà، ما نمشيش الخطوة التالية هو ما نمشيش نفتح واحد le compte في ال broker، non، غادي نمشي غنشري واحد ال challenge، واحد ال compte صغير ديال 5 K challenge وغادي نخدم فيه. OK الدراري، يعني هادو هما الخطوات اللي غندير الا كنت غنبدا à zéro. نعاودهم مرة اخرى الدراري. اول حاجة هو نمشي نقرا على ال basic، نمشي نقرا على الشموع، نقرا على ال support résistance، نقرا على ال market structure ال basic. ثاني حاجة غنمشي نقلب على الاستراتيجية، غندير ليها backtesting اقل حاجة 100 صفقة، نشوف ال win rate ديالها واش اكثر من 50%. لقيتها مزيان، غادي نمشي غنحل ال compte في démo وغنخدم فيه لمدة شهور وغنطبق ديك الاستراتيجي. ووقت ما يعني ما طبقتهاش بواحد الشكل اللي مزيان، يعني غلطت في شي شرط ما بانش ليا ولا شي حاجة ماشي كلير، يعني شروط غير مكتملة ودخلت للسوق، غادي تعاود à zéro. لانه question ديال ال discipline، يعني ولا يكفي انك تعلم فقط الاستراتيجية، هو تعلم la discipline باش تخدم بديك الاستراتيجية. وهاد القضية غتعلمك ال discipline والصبر والتحكم في المشاعر ديالك. من بعد ندير هاد القضية دي غادي نمشي غنمتحن راسي فاش في les comptes ديال ال challenge، حسابات شركة المموله. غتاخد واحد ال compte صغير ديال 5 K 30 دولار وغتخدم فيه، وتما غيكون الامتحان ديالك الحقيقي. donc هادو هما الخطوات الدراري اللي كنت غنبدا à zéro.